الجزائر ما تركعش. ولاو ياخذوا العبره، ياخذوا العبره من الدول العظمى اللي نحترموها كثير وتحترمنا هي ثاني، وقرارنا محترم. لكن تبغي التصرفات اللي عندك مع ناس اخرين تفرضها عليا، راك غلط، غلط بزاف. احنا ما في 5,630,000 شهيد من اجل هذه البلاد هذه. قرب لا بغيت، هذا ما كان تخريب. الانسان اللي يخصص المال تاعو باش يخرب، الفتنه مش مليحه. يعني نشوف في كل الاماكن اللي فيها تناحر بين الناس، دائما المال تاع الدوله موجود في الجوار، في مالي، في ليبيا، في السودان. لا اله الا الله محمد رسول الله. هو إيه اللي يحوز يتبلى علينا، بالصبر حدود.